لا وبعدين يا صاحبي بعد اذنك وبعدين يعني انتوا جايبين هنا غزالين؟ في جت عليك؟ في ايه يا عم؟ جت عليك انا ما اعرفش. طب وبعدين يعني؟ انا ما اعرفش. وبعدين يعني عايز افهم. جت عليك؟ انا بسأل سؤال. انت مش واخد بالك انت يعني خالص. يا جماعه انا ما اعرفش يا عم. انا وبعدين؟ انا ما اعرفش. انا ما اعرفش. اتفضل يا عم كمل. انا ما اعرفش يا جدعان. انا ما اعرفش. مؤاخذة امسح يا باشا. مؤاخذة. خلاص يا صاحبي. يا عم وبعدين الزفت اهي خليها جنبك قرفتني يا عم ما تشوفوه. طب وبعدين اخرتها ايه يعني؟ عايز افهم. انا ما اقصد ليه. انا استفدت. المناديل اهي. انت شايفني انا قاصد؟ انا خير عندي بودع. وبعدين انا عايز افهم. بعدين عنده برد. انا عندي بابا. انا ما بحبش التنمر. انا عندي تنمر. انا ما بحبش التنمر. اخرتها يعني عايز افهم. انت لو عندك بلطة اخرتها. انت لو هستحملك. اخرتها. اتفضل يا عم خلصني بقى عشان انجز. والله العظيم لو عندي بلطة استحمله. هستحمله.